دقلة وحليب مع الأستاذ البخاري بن صالح. سبحانك سبحانك سبحانك، الحقل أخضر والطيور جميلة، والأرض تفتن روضة وغديرا، هذا التألق للحياة، وجل من يحيي الحياة ومن يميت قديرا، سبحانه المحيي المميت، ووعده حق يسر به القلوب بشيرا، نثر النجوم أضاء الكواكب، بلج الفجر أسدل الظلام، أجرى الماء سير الهواء، محى آية الليل وجعل آية النهار مبصرة، في الصحراء نبات شائك لا يذبل وإن تأخر عنه الماء، في أغوار البحار أسماك تصلها هناك نسائم الهوى، فتبارك الله أحسن الخالقين، في كل شيء له آية، أنبت حدائق ذات بهجة، وفضل بعضها على بعض في الأكل، وباين أذواقها وألوانها وأشكالها وطولها وقصرها، الماء واحد والتربة واحدة، والثمرة حلوة أو حامضة، والزهرة حمراء وبيضاء، وصفراء وخضراء، فأنبتنا فيها من كل زوج كريم، صدق الله العظيم. ربنا سبحت لك الفلوات، وأقاصي الأعماق والظلمات، والحصى والرمال والربوات، ورفيف الغصون والزهرات، ونداء الطيور والوكنات، وهديل الحمام والهمسات، وحنايا الضمير والنظرات، موكب رفرفت به الآيات، فسبحانك سبحانك ما أعظمك. دقلة وحليب مع الأستاذ البخاري بن صالح.